مشتاق يا رب. تسلم ايدك، تسلم ايدك يا رب، تسلم ايدك والله. الله يبارك لك دنيا واخره، ربنا يبسط طريقك ويسهلها عليك ويبعد عنك ولد الحرام، ويرزقك برزق عيالك ويرزقك برزق الحلال يا رب. ويبارك لك في اولادك ونجحهم لك ان شاء الله. ويعيش في كل مرض يا رب، ويعفى عن كل مرض ويستعين يا رب. اصلح حال الجميع يا رب. ويعيش في كل مريض يا رب، ويعيش في كل مريض يا رب. فرج همك يا رب العالمين يا رب، فرج همك، فرج هم كل المسلمين يا رب. يبقى كل مشتاق يا رب، وارزقكم رزق عيالكم والرزق الحلال يا رب. ربنا يحقق لك امنيتك ان شاء الله. ويصلح على الجميع يا رب، ويرزقكم رزق عيالكم يا رب والرزق الحلال ان شاء الله، يسهل طريقكم. اصلح حالكم يا رب، ويعيش في كل مريض يا رب العالمين، ويعفى عن كل مرضى المسلمين يا رب العالمين. عليكم يا جماعه، بفكركم تاني بالله عليكم ما تنسوا المتابعه، الله يبارك لكم. طبعا على اخوكم كل مسلم. يكرمك ان شاء الله يا مسير، تيجي السنه الجايه كده انت وجوزك باذن الله، ربنا يكتبها لك كده يا رب. تبقى كل مشتاق يا رب. تسلم يا علي، صوم طيب يا علي، ربنا يصلح حالك يا رب، وسع رزقك. ان شاء الله تجيب 98% يا عم، مش 96 بس، انت وكل اولادنا يا رب، انت وكل اللي في الثانوي واللي في ثالثه اعدادي ان شاء الله. يصلح حالك انت واولادنا واولاد كل المسلمين يا رب العالمين. يصلح الحال يا رب، يشفي كل مريض يا رب، ويعفى عن كل مرضى المسلمين جميعا يا رب العالمين. واكتبها لكم واكتبها كل مشتاق يا رب، يا رب اكتبها لكم واكتبها كل مشتاق يا رب. يا بعد اذنكم محدش ينساني في المتابعه، الله يبارك لكم. اخوكم احمد ابو ياسين. والله ما بتاعك، والله ما بتاعك. يصلح حالكم يا رب. لا ايوه من عند السينما، لكن السينما دي ما ضبط الشغل يقول لك لا حاجه. يا رب اكتبها لكم يا رب، اكتبها كل مشتاق، كل خط المسلمين يا رب. تسلم ايدك يا عم، طيب ما ينفعش 10 دقايق يا عم، الناس ماشي يا عم، تقعد ايه 10 دقايق يا عم، الناس ماشي مالكش دعوه هو بيقول ان عليها عشان هو البنك اصلا 10 دقايق يا حبيبي، بقول لك عليها عشان هو شويه
كام فيك يا أصلا؟ بس أنا فيك كام؟ 600. طب ماشي يا عم حتى ربنا يبارك يا عم اقسم بالله نزل قاعد نزل قاعد استحق الله يا رب اشفي يا رب تعالى رفع قدر المسلمين يا رب تسلم ايدك يا اخويا تسلم يا غالي تسلم تسلم يا اخويا الله يبارك لك يا حبيبي تسلم تسلم ايدك والله يستحق تسلم ايدك يا حبيبي حسين عليكم محدش ينسى المتابعة الله يبارك له مش عايز حاجة تاني تسلم ايدك يا حاج طارق تسلم ايدك يا غالي الله يبارك لك ربنا يا رب يفك كربك يا رب ويزح همك ويشيل عنك يا رب وسع رزقك وسع رزقك يا رب يشفي كل مريض يا رب ويكتبها لكم قبل أي حاجة إن شاء الله يكتبها كل مشتاق وكل فترة المسلمين يا رب العالمين اللهم آمين يا رب يا رب استحق تسلم على بالله يا رب استحق يا رب اشفي كل مريض يا رب ونجح كل اولادنا يا رب اولادنا اللي في الابتدائي والاعداديه والثانويه والجامعه يا رب نجحهم